مشاهدينا في كل مكان، اهلا بحضراتكم في حلقه جديده من برنامج وسع للترند. احنا دايما بنحاول نجيب لكم كل جديد في عالم النجاح، وضيفنا النهارده هيكون في محتوى الحيوانات الاليفه الكلاب، وهو اليوتيوبر محمد مختار. هنتعرف على نصايح وحاجات مهمه جدا للكلاب اللي كلنا بنتفق في الوفاء والاخلاص، ولكن تربيتها اكيد بيبقى فيها حاجات مختلفه. طيب النجاح اللي هنتكلم عنه النهارده لضيفنا، تمام، اكيد كلنا بنبقى اصحاب مشوار. المشوار دون بنواجه فيه عقبات، صعوبات، ممكن حد يأيدنا، حد يكون رده سلبي. المهم في الاخر لما بتتوج النجاح دون بيبقى درس كلنا بنتعلم منه. تعالوا نرحب بضيفنا النهارده ونعرف منه الرحله بدات منين. بنرحب بيك يا محمد. اهلا وسهلا بيك يا استاذ سيد. انت منورنا النهارده وربنا يكرمك في مشوارك. انا محمد مختار، بدات من عند 11 سنه كنت بربي الكلاب 11 سنه. انت كام سنه دلوقتي؟ انا دلوقتي عندي 18 دلوقتي خلاص. ما شاء الله، تمام. من 11 سنه. من 11 سنه، وكنت بدات اربي وكده واجيب. كنت بدات بكلبين صغيرين جدا في الحجم يعني وكده. بعدين بدات اتعرف واخش على معلومات اكتر، وبدات ادرس اكتر عن الموضوع. بعدين بدات افتح بقى زي مزرعه صغيره كده، وبدات ناس كتير جدا بتشتري مني. بدات اعمل فيديوهات، بدات الناس كلها تعرفني وكده. طيب الرحله اللي انت كبرت منها دي بالشكل دون، هل كان في دعم من حد معين؟ حد بيساعدك؟ حد مثلا بيقول لك كمل؟ حد بيقول لك لا استوب، اقف، الموضوع مش هينجح معاك؟ هو بابايا كان متعارض معايا في اللي احنا نجيب كلب في البيت اصلا. فانا كنت بدات اتكلم معاه واقول له كده وكده، وكان بيقف جنبي في الموضوع دوت تيتا الله يرحمها ومامتي. كان اللي هما بيقولوا لا احنا نجيب لك ومش عارف ايه وكده، بس اللي هو ما ينفعش في البيت. فانا بدات زي اخد مكان صغير كده عندنا في اكتوبر، وبدات احط فيه الكلاب وكده. واي حد بيكلمني مثلا عايز الكلب دوت، عاوز الكلب دوت، فكنت بوديه لا اما اجيب الكلب عندنا مثلا وكده وابيع. تمام. طيب احنا طبعا الكلاب بشكل عام دايما متفقين في نقطه الوفاء، الاخلاص. طبعا. ونلاقي مثلا بوستات على الفيسبوك مثلا نازله، لو انت عايز حد وفي، حد يكون جنبك، رب كلب هو افضل من انسان. وطبعا الانسان ليه تميزه وكل حاجه، ولكن في النقطه دي اكيد فيه عالم كبير للكلاب. طبعا. هننزل دلوقتي صور على الشاشه للساده المشاهدين يشوفوها معانا. تمام. ومن خلال الصور دي بقى يعني قول لنا ادينا بقى نصايح الانواع دي ايه وكلمنا عنها. هنبدا بالكلب الجولدن. الجولدن من احسن الكلاب اللي ممكن تشوفها في حياتك، من لعبي وبيلعب مع الاطفال، وكلب مخلص جدا لصاحبه، مخلص بطريقه جامده جدا. هو كلب لعبي. انا بنصح الناس اللي هي اول مره تربي كلاب يا ريت تربوا الجولدن. هنيجي عند الكلب الثاني، كلب الجيرمان يعني من الحاجات اللي هي برضو كويسه جدا للحراسه، يعني من الحاجات جدا اللي هي كويسه جدا للحراسه. وكلب بيحب صاحبه جدا، وافي لصاحبه جدا، وبيخاف عليهم جدا. هنيجي عند كلب الروت. كلب الروت بقى دوت من احسن الكلاب للحراسه. وبنصح الناس لو انت اول مره تربي كلب بلاش تربي كلب روت. ودوت الروت الكبير برضو دوت لما شكله لما بيكبر بيكون حاجه برضو جامده جدا للحراسه. انا بوريكم بس شكله لما بيكبر بيكون شكله عامل ازاي. هنيجي عند البيتبول، كلب صيد محترم جدا. الناس كلها بتحب تربي الكلب دوت، بس المشكله ان الناس ممكن تجيبه اول مره. فانت بلاش تجيبه اول مره لو انت اول مره تربي كلاب، عشان التعامل معاه صعب زيه زي الروت بالظبط كده. فانت لو اول مره تربي هات لك جولدن اللي انا قلت عليه فعلا في اول فيديو. هنيجي بقى عند الكين كورسو. الكين كورسو ده من اقوى الكلاب للحراسه في العالم كله. ده عالمي ده. ده كلب دوت جاي. انت شايف شكله اصلا عامل ازاي في الصوره دوت بقى. الناس او البنات او الولاد اللي هم عايزين حاجه صغيره كده وتكون حلوه معاهم، واللي هم اول مره يربوا كلاب، بيكون كلب البيكنوا زي اللي معانا في الصوره دوت معاهم. الكلب ده بيكون حلو جدا في العيله كده، اللي هو مع عيله مثلا مع اطفال. الكلب ده بيكون كويس جدا، مش صاحبه بس يعني يقدر. وبرده شخصيته حلوه جدا وهتحبه يعني في البيت وكده. دوت كلب البيجل. كلب البيجل الناس كلها طلعت عليه اللي هو سعره غالي على الفاضي ومش عارف ايه وكده. لا بس الكلب دوت لما اجيبه، الكلب ده من اذكى 3 كلاب في العالم. كلب البيجل اذكى 3 كلاب في العالم. الكلب ده يعني في ناس بتدربه وكده اللي هو على حاجات كتير جدا.
ما تتخيلهاش اصلا. نيجي بقى الاضخم، من اضخم 3 كلاب في العالم، كلب كوكيجن زي اللي معايا في الصوره دوت، طوله 2 متر و10. ما شاء الله. ده طوله لما بيقف عليها كده بيكون طوله 2 متر و10. من اصلص الكلاب اللي ممكن تشوفها في حياتك. ده اكيد طبعا بيحتاج معامله خاصه ده محتاج اكل طبعا خاص، واكل اكتر من باقي الكلاب وكده طبعا. يعني زي اللي بيلعب كمال اجسام بالظبط كده، بيحتاج جدول مخصوص. ايوه الله ينور عليك. ومحتاج في اليوم حركه في اليوم كتيره جدا، لازم ينزل يتمشى. وبلاش لو انت جايب الكلب ده للحراسه وتدخل عليه حد غريب، بلاش. ده بلاش. ده بلاش. هو صاحبه وبس. صاحبه وعيلته بس. تمام. لكن اي حد يخش لا. بس هو الميزه في الحاجات اللي انت قلتها دي كلها والانواع دي كلها، ان لاحظت ان يعني معظم انواعهم، ان انت لو معاك حد في العيله، معاك ضيف، معاك حاجه، هو عارف ان ده صاحبك، ده جاي لك، فده معاك. بص احنا بنيجي على حسب التدريب بتاعنا بيكون مثلا ايه. انا مثلا كلبي ضد الغريب، بس مش اي غريب. يعني مثلا لو كلبي مثلا لو حرامي دخل عليا وقلت له ما تجيش جنب الحرامي ده، مش هيجي، هيقعد مكانه. يعني مثلا لو جيت قلت مثلا زي الروك اللي هو كوكيجن ده، شايف حجمه قد ايه وكده، لو حد غريب دخل اقول له احترم نفسك واقعد كده مكانك، هيقعد مكانه ولا اي حاجه. لكن لو طلعت من بق كلمه كاتش او خش عليه مثلا اهجم عليه، هتلاقي اللي دخل ده الله يرحمه. طيب الحاجات دي بيبقى ليها تطعيمات واجراءات قانونيه في ان طبعا لازم اي كلب بنجيبه مثلا زي كوكيجن دوت او اي كلب عامه لازم نطلع له رخصه علشان يعرف لو متطعم او كده. لازم لما نتمشي بيه في الشارع لازم يكون اي حد يطلع لكلبه رخصه، لازم يطعم الكلاب كلها عشان التطعيمات ديت هتبقى مفيده للكلب قدام. يعني انت لو ما طعمتش كلبك ممكن كلبك يجيله امراض زي مرض البارفو مثلا. مرض البارفو ده مرض يعني جامد جدا للكلاب، ما بين الحياه والموت. فانت لازم تطعم كلبك وهو صغير، ولازم برضه تطلع له رخصه وتديله السعار عشان لو قدر الله لو عض حد يكون ما يجرالوش حاجه ولا انت يجرى لك حاجه. بس تمام. الحفاظ والنقط دي طبعا هي مهمه جدا لو احنا جايبين الحاجه دي في البيت وحابين ان هي نربيها او تكون عندنا علشان ما نأذيش حد. ايه مثلا اغلى حاجه انت جبتها في انواع الكلاب، وهل ده بيبقى له سوق عالمي بتتابعه وكده؟ اغلى حاجه انا جبتها كان تيبتن ماستيف. تيبتن ماستيف ده نوع عالمي ومن اضخم الكلاب برضو اللي في العالم كلها. دوت سعره كنت جايبه ب 45,000 جنيه. ده كان جرو صغير ب 45,000 جنيه. هو صغير؟ هو صغير كده. ولما بيكبر بقى على حسب ممكن 80 90 وكده. جبته وقعدته معايا وكده، حتى حجمه كبير جدا جدا جدا. دوت محتاج معامله خاصه، ولازم مش اي حد يربيه، لازم لما حد يكون فاهم في الكلاب كويس يربيه عامه. لكن غير اللي هو الناس اللي كده لا، ما ينفعش اي حد يربيه. وده بقى بيبقى له تواصل عالمي عن طريق السوشيال ميديا طبعا. انا كنت عامل بيه فيديو على التيك توك. كان جايب حوالي 1,400,000 مشاهده. ما شاء الله. والكلب كان معايا كان حلو جدا، بس بعته بقى عشان بياكل في اليوم مثلا حوالي سكره ونص دراي فود لوحده. ما شاء الله. يعني حاجه تانية خالص. تربيه خاصه. الموضوع بقى يا محمد بيمشي ازاي؟ هل بيبقى الموضوع بيع وشراء فقط، ولا انت مثلا بيخش لك بقى فانز جمهور متابعين يبقى عايزين نصايح؟ قول لنا نصايح. طبعا يعني حته النصايح وحته التربيه او شكلها او الاستخدامات دي طبعا شق مختلف عن الشق الطبي طبعا، او المرض اللي بيحتاج دكتور. بس انت بقى بشكل خاص لما بيتابعوك مره دون، هل ده بيحصل معاك وبتقول لهم طبعا ايه؟ انا بيجي لي تعليقات مثلا. كان في تعليق قريب لو مثلا كلب اتسم اعمل معاه ايه، فطلعت وصفت اللي هو اللي يعمل مثلا لو كلب اتسم. بس في ناس لما الكلب بيتسم قدامها بتكون واقفه كده ولا عارفه تعمل اي حاجه. فانا في طريقه كده بالنسبه لي حلوه جدا بتعمل الكلب غسيل معده يعني في نفس الوقت. في مثلا حد يقول لي وانا لو اول مره اربي كلاب عادي اجيب كلب روت؟ هقول له لا، بلاش اول مره تربي كلاب، هات لك مثلا جولدن هيكون حلو معاك جدا، عشان الروت شخصيته قويه جدا، وانت يعني خليها في اول مره جولدن وشويه كده تبقى هات لك روت كده مثلا. هي طبعا يعني دي نقطه مهمه جدا. حته ايه؟ مشاركه الاختيار. ان هو يشاركك اجيب ايه او اعمل ايه. دي نقطه مهمه جدا. مثلا حد يقول لي مثلا انا بابايا او مامتي مش راضيين يخليني اجيب كلب في البيت، بعرف منه هم ليه مش راضيين يخلوه يجيب كلب في البيت، وبحاول احل له المشكله دي اصلا. فاهمني؟ يعني مثلا لو بيته صغير فمش هينفع طبعا عشان الملايكه وكده.
فبقول له مثلا ايه استنى لما تجيب بيت كبير شويه، اقنعهم بحاجه كويسه شويه كده لحد لما بقنعهم فعلا. وفي ناس كتير جدا تيجي تشتري من عندي، واهالي بييجوا يسالوني مثلا، ناس كبيره يعني بتيجي يسالوني طب احنا مثلا الكلب ده نتعامل معاه ازاي، احنا اول مره نربي كلب. فبقول لهم بقى اللي هم ياكلوه ايه، يتعاملوا معاه ازاي، ينزلوه امتى كده، يلعبوه امتى. طيب كده. هو في النقطه اللي انت بتتكلم فيها دي اللي هي نقطه المعارضين، لما يجي حد، لان طبعا ما بيبقاش فيه اسره مثلا كامله او حد كامل بيتفق كلهم ان احنا نجيب كلب. يعني ده هات لا بيبقى فيه تشتيت ان هم ما يعرفوش المميزات طبعا او التشجيع. طبعا. تقدر تقول ايه للنقطه دي؟ يعني اللي هيجيب النهارده كلب تقدر عشان تشجعه ايه المميزات اللي ممكن يشوفها في الكلب هو ما يعرفهاش او معلومات؟ بص انت لو ما ربيتش كلب قبل كده هيفوتك حاجات كتير جدا. يعني هو كلب يبقى صاحب ليك ووافي جدا، وهيكون معاك في الحلوه والمره، في كل حاجه ممكن تتخيلها معاك الكلب هيكون معاك فيها. والكلب هيكون يعني معاك في كل حاجه، وقت ما انت نازل وقت ما انت طالع وكده، وهيكون اوفى من ناس كتير قوي هتقابلها في حياتك. تمام. هو انا يعني شخصيا اتمنى ان انا يعني اربي كلب، لان انا بحب الموضوع ده جدا، علشان فعلا بنشوف فيديوهات على السوشيال ميديا، فيديوهات بقى يعني عالميه. ايوه وياما شفنا طبعا افلام عن الكلاب شرحت لنا قمه الوفاء وقمه الاخلاص في النقطه دي. فانا اؤيد الراي في ان انا اشجع اي حد ان هو حابب يربي الكلب. هننزل طبعا يعني رقم التليفون، هنستاذنك هننزل رقم التليفون على الشاشه. تمام. عندنا برضه مراكز يعني تدريب زي الحاجات اللي انت بتشوفها على الانترنت، اللي هي الحاجات اللي على الفيسبوك، اللي هي مثلا كلبك مثلا ياخد طبق يوديه المطبخ. كل الحاجات التدريبيه ديت عندنا في مراكز تدريبيه عاليه جدا. عندنا برضه ياخد الطبق يوديه المطبخ. ممكن مثلا تخلي كلبك يروح يجيب لك حاجه من السوبر ماركت، يشتري حاجه يروح يشتري حاجه من السوبر ماركت. انا الموضوع جديد عليا. لو حد بيشوفنا دلوقتي الموضوع يعني لا هتشوفه كتير. في ناس تكون اللي هي فاكره التدريبات دي مش في مصر زي ما بيشوف على الفيسبوك كده. لا، التدريبات دي موجوده جدا في مصر، موجوده في حتت كتير جدا، وموجودين عندنا كمان. لو اي حد عايز التدريبات ديت يبقى يكلمنا ونتواصل معاه. ومراكز تدريب عندنا في طاعه اللي هو تخلي كلبك كويس، ولو كلبك مثلا بيعمل مشاكل كتير او كده هنقدر نخليه لك في اسبوع او اقل كمان كويس. لو كلبك جبان جدا وبيخاف من اي حد نقدر برضه نعالجه لك وكل الكلام ده. طيب احنا قبل ما ننهي بقى يعني حلقتنا، تمام، تحب توجه بقى شكر لمين وتوجه رسالة لمين بيربي كلب؟ تمام. ازاي يكون ناجح زيك علشان يوصل لحلم ويحققه ويتطور معاه بشكل عالمي؟ تنقل الصورة دي ازاي؟ معاك الكاميرا بقى بصوا يا جدعان، انا عايز كل حد يقف جنب حلمه. يعني مثلا انا بدات بكلبين صغيرين جدا، يعني بدات بكلبين لولو كنت جايبهم بسعر قليل جدا، وبدا ربنا يكرمني وهم اتجوزوا وخلفوا، وبدات اجيب كلاب تانية من بره لحد ما وصلت اللي انا وصلت فيه دوت. بقى عندي متابعين كتير وناس كتير بتحبني وناس كتير جدا بتشتري مني الكلاب وكل دوت. وبذكر برضو كل الناس اللي وقفت معانا، اللي هي بابايا ومامتي وتيتا الله يرحمها واختي، وكل الناس اللي هي وقفت جنبي في الفتره اللي فاتت ديت. حتى برضو لما جت صفحتي اتقفلت وكده وعملنا صفحه جديده، فكل الحاجات دي بقت تمام يعني الحمد لله. طيب وانت طبعا بتمر بالمراحل دي وبتكبر، في كده عقبات بتقابلنا في النص كده بنتكعبل، تمام. ايه الكعبله اللي ممكن تكون حصلت لك وانت بتكبر في الموضوع ده؟ بص، كانت اكبر عقبه ليا وكانت اكبر حاجه ليا مريت بيها في حياتي، ان بعد ما وصلت ل 300,000 متابع على التيك توك و5 مليون لايك صفحتي اتقفلت. 5 مليون لايك و300,000 متابع جت صفحتي اتقفلت. قعدت دخلت في اكتئاب جامد جدا. اتقفلت ده هاكر ولا حد سرقها؟ حد سرقها وحصل حوار كبير كده والحمد لله يعني. فضلت مكتئب فتره كبيره جدا، عشان انا بقالي يجي سنه ونص عمال اجمع فيها وعمال اتعب فيها. اصبح ليك جمهور طبعا ومتابعين. طبعا. وجمهور المتابعين يعني بيستنوا الفيديوهات. والناس اللي متابعاني من مصر ومن بره مصر، وكل الناس اللي كانت متابعاني من كل الدول ديت كلهم راحوا في اقل من نص ساعه. فعلا هي حاجه يعني صعبه جدا. والازمه يعني استمرت قد ايه معاك؟ يعني مثلا حوالي اسبوعين.
اسبوعين ما بكلمش حد ولا بعمل اي حاجه. وطبعا انت هتبقى مضطر ان انت تبني من اول وجديد. ابني من اول وجديد بقى، وده غير الشغل اللي كان عندي وكده، وكل حاجه وقفت عندي. طب وعملت ايه بقى بعد ما ابتديت ان انت تقوم تاني؟ يعني مثلا لو قمت دلوقتي وصلنا لقد ايه؟ دلوقتي وصلنا ل 50,000 متابع في شهر. حلو جدا. 50,000 متابع ونص مليون لايك. يعني كمل، استمر وفي ايجابيه، يعني طول يعني 50,000 متابع وانا بكبر في ايجابيه. طبعا. تمام. وفي طبعا ده يعتبر يعني الجمهور طبعا اكيد هيدور عليك طبعا. يعني الناس دلوقتي بدات تخش، بدات تعرفني تاني، تقول لي انت كان فينك من زمان، انت صفحتك قفلت. وكل ده برده من دعم من صحابي وقرايبي اللي هم يقولوا لي، قعدوا يقولوا لي كمل وما تقفش. انا ما كنتش هعمل حاجه تاني عشان كنت اتقفلت. فانا بقول رساله للناس كلها، لو انت في حاجه فعلا اتقفلت عندك او حاجه مثلا ضغطتك، كمل وهترجع احسن من الاول زي ما انا رجعت كده، وباذن الله ارجع احسن من الاول، والحمد لله. الحمد لله. طيب بما انك بقى بتقوم بالنصايح وناس بتتواصل معاك، اكيد بيقابلنا ناس عندها فوبيا الكلب. طبعا. فوبيا تربيه الكلاب. تمام. هل نقدر نقول لهم حاجه؟ بص، هو في نوعين من الفوبيا. فوبيا اللي هي عامه اللي هو بيخاف موت من الكلاب لما يشوف كلب صغير او كبير بيجري، وفي فرق بين واحد بيخاف من الكلب ما يعرفش يقرب منه. فاللي بيخاف اللي هو من الكلب ما يعرفش يقرب منه دوت، ممكن ان انا بنصحه بانواع معينه. لو دخل عندي على فيديوهات او كده انصحه بانواع مثلا معينه، زي مثلا كوكر اسباني. الحاجات دي صغيره، وهو اول ما يمسكها كده هيتعود، فالكلب هيكبر على ايده هو، فهو بعد كده مش هيخاف من الكلاب. وفي بقى الناس اللي عندها فوبيا من الكلاب عامه خالص بقى، الجراوي الكبار دول انا بجيبهم عندي المزرعه ببلاش، ما باخدش منهم اي حاجه او كده، دي حاجه مني انا. اي حد جميله، اي حد، وباخده في خلال بالظبط 3 ايام بخليه ياخد كلب من عندي ببلاش برضه. يعني هتروح وهتشوف الموضوع على ارض الواقع. تمام. ومحمد كمان يعني هيتعاون معاك بشكل انساني، ان هو كمان يساعدك ان انت تاخد كلب من هناك وتتعامل في الموضوع بشكل كويس جدا يعني. ودي طبعا نصيحه مهمه جدا. واي حد برضه عايز يجي يشرفني في المزرعه، يصور مع الكلاب، يعمل اي حاجه، كل حاجه تحت امركم. انا عن نفسي انا هاجي لك. يعني تيجي تنور والله. انا نفسي ان انا اجي لك، ونحب الموضوع ده جدا يعني. تنور. الله يخليك. انت نورتنا محمد، ويعني نتمنى لك باذن الله تكون معانا في حلقه تاني ونجاح تاني وخطوات جديده ان شاء الله باذن الله. مشاهدينا دايما بحب ننقل لكم صوره ايجابيه، صوره كلنا نستفيد منها، لان مش المجال ده بس. انت برضو لو عندك مجال مختلف تاني ايا كان، تقدر ان انت تحقق فيه وتكبر وتحاول وتنجح. خد الكلام السلبي دايما الى ايجابيه في حياتك علشان تحقق وتنجح. انتظرونا في حلقه جديده ان شاء الله وضيف جديد وفي وسع للترند. تحياتي ليكم سيد الشاعر.